بما انه هذيك المرة علمناكم هاي الحركة اللي هي بتعمل هيك بتكفي ترقيص فيها، هلا اليوم رح نعلمكم حركة نفسها بس هيك احلى بشوي، اللي هي خلينا اعملها اول شيء وبتكفي فيها ترقيص وكل شيء. هي هاي رفعة لكرة القدم. اول شيء انت اذا انت بتعرف تعمل هيك هيك كون هاي اول شيء خلصنا منها. الاول مرحلة لازم تعمل تحط اجرك الطابة هيك وتسحب على اليسار هيك. ثاني مرحلة اللي هي تضربها نفس ما قلت لكم هذيك المرة، تعملوا هيك، عرفتوا؟ فانت بس شديتها اضربها، يعني هيك هيك، عرفتها؟ هي بس المرحلتين تعمل خطوتين وتصير، اللي هي اللي قلت لكم عليها، تسحبها وترجع تضربها بالاجر السحب، تضربها هيك وكفي ترقيص فيها، وتكون صارت معك هاي المهارة لرفع كرة القدم. اعملوا like واشتراك وفوتوا على ال live.